السلام عليكم يا أبنائي، كيف أحوالكم؟ هل أنتم بخير؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نحن بخير يا عم. الحمد لله يا أبنائي. هل رأيتم حفيدي؟ أين هو؟ أفتقده كثيرا. من هو حفيدك يا عم؟ ما اسمه؟ اسمه أحمد، يدرس هنا معكم. نعم نعم يا عم، إنه في المسجد يراجع الدروس. هل تريد أن أناديه؟ نعم يا بني، بارك الله فيك. حسنا، أدعوه. يا أخي عامر، ائت بالكرسي للعم. سآتي به فورا. تفضل واجلس. شكرا لك. بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، يا أحمد، جدك ينتظرك في الساحة. جدي، أنا الآن قادم. جدي العزيز. يا قرة عيني، كيف حالك يا بني؟ أنا بخير والحمد لله، وكيف حالك أنت؟ أنا بخير ما دمت بخير، لقد اشتقت إليك كثيرا يا بني. أنا أيضا يا جدي، أنا سعيد جدا برؤيتك اليوم. بارك الله فيك. اجتهد في دراستك وكن من المتفوقين. إن شاء الله يا جدي. سأجلس هنا قليلا ثم أعود. هل تحتاج إلى شيء؟ لا يا جدي، بارك الله فيك وأمتعنا ببقائك.